أول شيء سويته، أول حاجة سويتها، سويت شاهي الزعتر مع أوراق الجوافة، لأن هالمشروب طلع سحري. الله يجزاكم ألف خير، علمتوني عليه بنات. الكحة أمس ما أقعد دقيقتين إلا أكح، دقيقتين أكح، والحمد لله. بعد ما شربت هالمشروب، روحوا للعطار وخلوه عندكم دايم، اشتروا أوراق جوافة مجففة والزعتر البري، حطوه في البريق، اغلوه غلوة واحدة وطفوا النار عليه وخلوه يخضر. يجنن يجنن يا بنات، من جد مشروب سحري. اليوم صحيت الكحة تقريبا مختفية، الحين خلاص اختفت 100%، ما فيني كحة خلال يوم واحد. فعلا اللي قالت لي يوم واحد ما كذبت، مع ان كحتي كانت أقوى كحة، ما قد جاني مثلها. اللهم لك الحمد.